بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी, अल्लाहुम्मा जअल औसअ रिज़्क़िक अलैया इंदा किबरिस्सिन्नी वन्क़िताइ उम्री।
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل أوسع رزقك
اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم
اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري.